stereo, it go like do, re, mi, fa. So fucking done with you, girl. So fucking done with all the games. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيفكم شباب؟ إن شاء الله بخير. في بداية المقطع أود شكر 6 مشتركين لدعمهم لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. اليوم درسنا عن أفضل برنامج لقص وتحرير الفيديوهات، برنامج فيديو إديتور. سنتكلم عن طريقة العمل عليه، لكن أتمنى من صميم قلبي قبل بداية الشرح أتمنى دعمنا بضغط زر اللايك إن أعجبكم الفيديو، والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله. وهذا هو برنامج فيديو إديتور. مثل ما نلاحظ ندخل إلى البرنامج فتظهر لنا واجهته بهذا الشكل. هنا قص الفيديوهات، وهنا برنامج فيديو دمج الفيديو، وهون تغيير الصوت، هون فيديو إلى صوت، يعني تحويل الفيديو إلى MP3. سنبدأ قص الفيديو. مثلا هذا. كيف يتم العمل عليه؟ فقط عليكم تحريك هذا وتختارون طول الفيديو الذي تريدونه وتقومون بقصه. مثلا أرغب في طوله هكذا وتكتب التالي: قص وحفظ الفيديو. فيك تغير الاسم هنا، نكتب حفظ الملف. هذا هو. نكتب تشغيل. مثل ما نلاحظ تم قص الفيديو. والآن نتكلم عن خاصية تانية ممتازة في هذا البرنامج، وهي دمج الفيديوهات مع بعضها. ندخل على دمج الفيديو. مثلا نريد دمج هذا مع هذا، نكتب دمج، ثم استمرار، ثم حفظ الملف. فيك تغير اسم الملف إذا حابب، إذا أردت منه حفظ الملف. ننتظر عليه حتى تنتهي عملية دمج الفيديوهات. عندما يكتمل هذا الخليط الأصفر سوف يكون قد تم دمج الفيديوهات مع بعضها. يمكنك أن تختار أي عدد من الفيديوهات يمكنك دمجها مع بعضها البعض مع عدد غير محدد. هنا يكون تم دمج الفيديوهات بعضها البعض. هون مثل ما نلاحظ تم دمج الفيديوهات مع بعضها. هذا تحويل الفيديو إلى صوت. نضغط عليه مثل هذا. هذا أحد المقاطع التجريبية. سوف نختار MP3 أو سريع M4 وعندكم العديد من الخيارات: 3GB فلاش M4A أو GG، بس نحن نختار MP3 أفضل. تحويل وحفظ الملف. إعادة التحويل إلى MP3 مثل ما يقولون. على شكل اكتمل تشغيل. تم تحويله. انظروا إلى MP3. سنتكلم الآن عن الخاصية الرابعة والأخيرة، وهي تغيير الصوت. فيك تغيير صوت الفيديو إذا حابب. إذا أردت يمكنك تغيير صوت أي فيديو تختاره.
فمثلا هذا يمكننا أن نحوله إلى ما نشاء. فاصل ونعود إليكم. عدنا إليكم. طبعا هذه الواجهة نكتب تحديد ملف صوتي. احنا أهل الزود مثلا، هذه على سبيل المثال. فيكم إزالة الصوت أو دبلجة الصوت أو تغيير الصوت، يعني حسب، في عالم تختار اللي بدها إياه. دبلجة الصوت، إزالة الصوت، تغيير الصوت. ثم نكتب تحويل، تحديد الملف الصوتي. أول شي نحدده هنا احنا أهل الزود. تحويل، حفظ الملف. حتى يكتمل. نعود إليكم بعد أن يكتمل تحويله بالكامل. عدنا إليكم وهو على وشك من عملية التحويل. 4% اكتمل التحميل. مثل ما تلاحظون تم تغيير نغمة الفيديو، أغنية في الفيديو. وفي نهاية المقطع أتمنى منكم ضغط زر اللايك والاشتراك بالقناة لدعمنا نشر المزيد إن شاء الله. وهذا كل ما لدينا لحلقة هذه الليلة. تراقبونا أيضا في حلقات أخرى ستفيدكم إن شاء الله كثيرا، وأتمنى لكم الخير دائما إن شاء الله يرافقكم في كل الأحوال. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.